السلام عليكم. زي ما احنا معودينكم في القناه بتاعتنا بنجيب لكم المنتجات الجديده واللي هي بتكون ترند. النهارده جبت لكم منتج ترند على موقع علي اكسبريس، وحاجه جديده برضو احنا اول مره نتكلم عنها، وهي الفاكيوم او المكنسه اللي من براند اسمه ابير، والموديل بتاعها اسمها في سي 225. لو جينا نستعرض مع بعض دلوقتي اهم المحتويات الخاصه بالمكنسه اللي معانا النهارده. في البدايه كده هيظهر معانا دي شكل المكنسه، زي ما شايفين دي كده البطارية. اللي بيميز المكنسة دي برضو يا جماعة ان هي بتشتغل ببطارية. شايفين حجم البطارية بتاعتها؟ عايز اقول لك ان البطارية ديت علشان تشحنها فل بتقعد معاك تقريبا 4 ساعات ونص. وزي ما انتم ملاحظين يا جماعة بعد ما بتشغلها هيظهر معانا هنا اضاءة ليد علشان تقدر تشوف الحاجة اللي انت بتكنسها. وبكده يا جماعه احنا وصلنا لنهايه الفيديو، واللي عايزين تشتروا المنتج ده فانا سايب لكم الرابط بتاعه اسفل الفيديو مع كود خصم زي ما احنا متعودين.